بشوية عليك وطيبي واحد الطويسه ديال الماكلة غير على قدك. اما حتى انا راني صايب، فهمتيني؟ وانا غنمشي نجيب لك السطوله كبار على ظهري باش ما نبقاش نمشي ونجي يا مدام. وهذاك الولد ما يحلبش؟ واش انت غادي تحلبي واحد التيلاد راه يلاه عنده 5 سنين مسكين. سمعني هذاك راسطا، انت اللي غتحلب البقرة وانا اللي غنمشي نجيب الماء. واش انت بصح كنتي واخد هاد المراة؟ ما غتدفنيش راجلك؟ ترجع وندفنو. كيف ما كان الحضرة راه خصو يتدفن. راه جبت ليه معايا شوية ديال الثلج الصباح فاش مشيت نسقي. منين جبتي الثلج؟ من راس الجبل حدا العوينة فاش كنسقيو باش يبقى بارد. كاع خايفين ويخناس. عرفتي مسكين عاوننا بزاف، كان كل عام كيصيفط لينا الحوايج. الحوايج البال bien sûr. هادشي كامل دايرو على ود الانتخابات، داخل على فيسبوك تصور وبان كدير الخير. وبعدا الحوايج نفعونا، حتى المدرسة اللي بنا راه نفعاتنا في واحد الوقت. بنا لكم المدرسة؟ راه كتبان الدار عندنا، كنا فرحنا ملي قرينا فيها، ولكن سدات حيت حتى شي معلم ما بقى كيبغي يجي. الرجال بحالو قلال. شحال باقي لنا باش نوصلوا دابا؟ قربنا. يلاه زيدي. شوفي الظريفة، قلتي لي انت يا شيخه ياك؟ علاش؟ اش بغيتي تخرجوا من هنا ولا لا؟ دابا انت اش بغيتي؟ الا عجبنا صوتك نقدروا نتعاطفوا معاك. هاد الاخ تا هو من الفرقة. هذا التعارجي ديالي. يلا سمعينا شي حاجة. هلا واه يا مال صحاب الجهوي لاوي، هلا واه يا مال صحاب لا لا لا، بغينا شي حاجة بتمازيغت. حبيبينو يا حبيبينو هديك ليمون هاليمون. هادي قديمة، بغينا شي حاجة جديدة بحال ديال المرحوم رويشه. وين المصيبة كحلة هادي؟ بغيتيش اخويا ودادن؟ لا وا بنادم شي ديال التصديه خليها عندك هذيك، غتلقوني نعيط للجدرميه. واش فهمتيني انايا؟ ما عندكش الحق تحبسنا يا جدر يا المسقي الولد طولك زعما صحيح. انا امك انا مالك بركة. هي قريبه عندكم ساعتين ديال المشي. la catastrophe. هكاك عمري لي هادي. Active active. اش واقع؟ وانا السي ابراهيم هادو كانوا باغيين يشفروا الحطب، خصنا نقطعوا ليهم يديهم باش ما يكونوا عبره للاخرين. والله يا خويا الله ما يسحبش ليا طحنا في طالبان. لا انت باقا عاقل على طالبان، راه جاو موراهم بزاف. ياك على ما بقاوش غير جوج ولا؟ سمحوا ليهم راه غير كيديروا خدمتهم مزيان. يا سحت امك. سحت امي انا ماشي انت، سحت امي انا، سحت امي انا. اسمح لينا الشريف، اسمح لينا. كي شتي دابا حنا جينا ناخذوا الحطب، معنا الدراري الصغار مساكن كيموتوا بالبرد علاج الله من جهتهم، وهاد البراهش عندك راه بداو يتمرضنوا علينا. ومنين انت؟ انا من دار بيضاء. كي شتي دابا حنا جينا غنقصروا نشطوا واحد الطهارة هنايا في واحد الدوار. اسمح ليه راه هو كيدير هكا مرة مرة كتخرج ليه هكا. عطيهم داكشي اللي بغاو. وراه ما عندنا فلوس. شكون اللي هضر لك على الفلوس؟ هادشي راه غير باش نضيفوكم. سير الله ينصرك، الله يغلبك على من عاداك. رجعي غدا، رجعي باش ندير الحطب عاوتاني. ايه نعقب عندك، نعقب نعقب. اي عرفتي مشيت نجحت انا في البوليس واو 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 بغيت يبان لك طيح اكثر من نايض. تاودا سعيد الناس في القهوة سيدي تخاطروا معايا، قال لك باغيين يحيدوا لي ال moustache الا ما نجحتش في ال concours ديال البوليس، باغيين يحسنوا لي بلا ما، ولكن انا تيق في راسي. عارف راسي غادي ننجح في ال concours ديال البوليس. انا ما عرفت راسي بيني وبينك يا سعيد علاش كنت خدام معاكم ولاش باقي لدابا خدام. انا كنت مشيت دوزت دابا البوليس، انا راني دابا رئيس دائره. لا ما تقلقش وما تقلقش، لا ماشي زعما نتوما ناس ما مزيانين ولا حاشا، ما كاين من اطيب منك انت، surtout انت كتفيق مع الصباح تتفيقني تتقول لي صباح الخير سي عبد الرحيم، كتسولني تتخلصني انا كل شهر نهار 30. كذب الله حرام، كنتي واحد الراجل من اطيب خلق الله، وحيت كذوب على الله حرام انت كنتي اخيب راجل شتاتو الدنيا، ما كنتيش تتصبح حتى الصباح، وجهك قاصح، فمك فيه غير الهضرة الخايبة والسبان. انا باز ليك المرة اللي كنت عايشه معاك باز، واخا ياك مسكينه شوية قزيقيزه كتوقف قدامك كتولي كتبان بحال ام سيتيزا. لكن الله يسامح عبدي، الله يسامح. لا لا ما تشدش فيا والله، لا والله الله يسامح. واش هذا ديما تافك ولا شنو؟ كيبغي يعاوني وصافي، هي كيقربني للدار وكيمشي. بصح وقولوا جهزات السطوله. لا بلا ما نتقل عليه، شوية انا وشوية هو. نتوما عندكم داكشي ديال روميو وجولييت. قريتي شكسبير؟ لا قريت حتى السادس. دابا غضربوا لك حل في البيض. تدخل زعما واش غتجوجوا؟ حتى انا كنعرفكم انايا كتجوجوا صغار. لا ما بغاش با، قال لي تنكمل 18 عام. C'est bien، donc با قاري. لا ما قاريش. ماشي دابا من هادشي كله، واش هاد القضية ديالك عنده شي فلوس ولا كيتلاوض؟ هو مشى كمل قريتو عند عمتو في المدينة، بغا يخدم شي خدمة مزيانه. البنات كلهم في الدوار بغاو يتزوجوا به. قتيل انا اذا على طنخوز ديال الاطلس ما عندي ما يتسالك. وملي غيمشي يخدم في المدينة غنمشي معاه منين نتزوجوا. فرحانة تمشي للمدينة ما بقى فيها والو، وفيها الماء بعدا. وقفي رجلي دراتني. اجي لهنا انت، هز ليا هادشي مثقل عليا. شوف اسمعي ال conseil ديالي، النصيحة ديالي، دائما ton mec عطية شي حاجة يهزها، خاصك تربيه مزيان فهمتي، من الاول، نهار الاول يموت المش. صافي يا حسن، انا عارفه راسي درت يزلق فيها جمل صافي. ديما نتوما تخموا في مصلحتكم، انا المرضي محرر فيا العيشة وانتوما دايرينو تفليه. والله ما دايرينو تفليه حاشا، واش نديروه تفليه يا حسن؟ انا راه عارفاك محن. عارفه الزمر عبد الرحيم بوقال غيدخل البوليس، وانت غيجي النهار اللي غتسجلي فيه الالبوم ديالك، وانا غادي نبقى في هذه الحالة عايشه ياك. حتى خوتي اللي برا كاذب عليهم، قلت لهم راني استاذ ديال الموسيقى. انت دابا تيقتي هادشي ديال الالبوم والغنى؟ انا راه كنكذب على راسي يا حسن، سجلوا الالبوم حتى الشخوشه. شو دابا انا حالتي كي دايرة؟ لا راجل في ظهري، لا ولاد درتهم، لا خدمة مقوده، كلشي محامي عليا، راه حتى حد ما لقاها كيبغاها حسن. وصافي كان عويشه الهبيله. حقولك كتايقي كلشي. هاد خينا اللي عطانا الحطب دابا راه مشكوك فيه. يا ودي صافي عاد حكا حسن الله يهديك. ويلي هكاك يلا زيد. بسم الله. عايشة ما عمرك فكرتي تتزوجي؟ تنلقى معاه من بعد. ولا ما بالك حد؟ ها؟ واش تبان لك اخويا شي حد يحمر الكماره؟ عندك الحق بنتي عايشه، والله الا عندك الحق. تعالى فين غادي؟ شريف عرفتي حسن؟ ما تدوش لي على البوليس وال concours عبد الرحيم. شي انت با حسن مشيتي درتي البوليس، ما انت كضرب réflexe فيك على الجهد وكتضرب على غفلة، غادي تستقلك. ها انت دابا غادي تدخل للبوليس باش تضرب عباد الله؟ انا باغي ندخل للبوليس باش نحمي المواطن. ها السي حسن داك شوية وخلاها الله. ياك ما ديك المسخوطه ديال عايشه عاود دارت لك شي لعيبة؟ شوف حسن، شوف العيالات واخا تبقى تعرف تتعيا وتفهم، وفي الاخر غتلقى راسك ما فاهم حتى وسه. شرب بحال هذيك، عندها كلشي، عندها الفلوس، عندها الملاكات، عندها الديور، الطوموبيلات. ما راجل تشري راجل ما كاينش المشكل، ولكن عمرك ما كتلقاها ضحكه، ديما دايرة قو. وعبد الرحيم وعلم الله بها هذيك في الداخل ديالها بعداك. واش غيكون عندها في الداخل ديالها؟ انا واخا كتبقى فيا مسكينه، ما عندها لا ولاد لا وتاد، عائلتها كلها برا، كتبان لك كدور بحال شي وحده مقطوعة من شجرة. تا دوك الصحابة تاع حسن، ديك العائلة والمعارف، راه والله العظيم نهار طيح يا ما يعقل على شي حد. ونتعاونوا خلينا زعما حنا مريحين انا وياك رجال كنتقرا انا وياك، راسك ما شتيهاش، خلاني تمرمد نيت باش تعرف بحال الوقت وبحال الزمان. شوف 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 درت سمحت، شوف ماشي مين ماشي شجرة شحال زوينة، راه هي شحال. Eh ben bravo. جالس ليا مرتاح مع راساتك وما نايتش تحرك تهز ليا هادشي. والله العظيم الا بالعمى ما شناك. Eh ben voilà، علاش ما كيقبلوكش في البوليس؟ فين هي l'ambulance؟ L'ambulance هما دابا كانوا جايين فهمتيني، ولكن وصلوا للطريق وقع شي panne وقالوا غادي نرجعوا حتى لغدا. ايوا غدا على الصباح فهمتيني، على الصباح غادي تلقاي الطوموبيله منشورة قدام الباب. شنو زعما انا غنعاود نبات هنا encore؟ صبري معنا مدام، ولكن بعد غدا والله العظيم الا بتينا. ناري ملي غنوصل لكازا اش غندير لك؟ طبايدي. وعبد الرحيم تاج من l'ambulance تاني يا ناري. تا ناري راه غير كذبوا عليها، واش غنقول لها ما كايناش l'ambulance بغيتي دير لنا هنا العرس؟ اسكت شوية، شوف الطبيعة شوف الطبيعة شوف الجبال حسن ميك تسع شوية. بركة في راسك، ما كنت عارفه انت مرت سي سعيد، تا قالتها ليا فاطمة. Non merci. الله يصبرك. حسن شوفي الله يرحم باك، انا دارني راسي باغي نرقد، خليني لك. جالسة حبيبه تجمع الدار. ياك ما كتصحابيني خدامه عندك عطش؟ مالك agressive. دوي معايا بالعربية الله يرحم جدك. لا لا، فين غاديين فين؟ ما يمكنليش نبات مع هاد الشيء. واش انت كتضربي على راسك؟ ما كيبانوش لك هاد الناس؟ يلاه ميت لهم خروف، ما كتفهميش انت هاد الشيء؟ كنعطيهم فلوس. شحال خاصك؟ حنا ما بغينا والو، حنا بغيناك تكوني غير مرتاحة. حتى دابا ماشي مشكل، فاطمة غادي تخرجهم. والله لا خرجتيهم. بقال حيوان. كيفاش كتسبي بينا على الصباح مالك؟ حيد لي هاد la bête من يدي. هذيك ما سميتهاش la bête، هذيك كراطه. ت concentra. اش كدير؟ بغيتي تهرس لي يدي؟ لا. Dégage. انا اللي درتها لراسي. Tranquille مع راساتي، célibataire، اش غندير؟ نوضي تزوجي. راجلك كان الله يعمرها دار، وكان كيعاون الناس ديال الدوار كاملين، حتى من راجلي كان كيعرفو. داكشي اللي كيبان لكم نتوما، ما عرفتيش اش كان رابح من هادشي. الله يربح كل واحد، اللهم هكاك ولا بلاش. ايوا كون كان هاد السي سعيد موفر لكم داكشي اللي بغيتو، ما كانش راجل كيهرب ويمشي لكازا. راجلي مشى باش يخدم، راه داكشي ما كيكفى، راه غير الحطب وحدو غالي وغالي بزاف. واخا مشى للمدينة مرة كيخدم ومرة لا، حتى هو مسكين ما كره يكون جالس معانا وخدام هنا. مشينا معاه واحد المرة للمدينة، دانا معاه وعشنا معاه في السطح ديال واحد الدار كان خدام فيها. ساعة مولاها ما بغانا نجلسو فيها، وقال لي مسكين دابا يفرجها الله يدو، غادي نخدم ونجيبكم معايا. واخا انا عزيز عليا البلاد، ما كرهتش كون كان عندنا كلشي فيها، كاع ما نمشي منها. ما عرفتش اش عجبكم في هاد البلاد، ما عندكم لا ديور مقاده، لا طواليت، لا مدرسه، لا hôpital، والو. لينا الله. مالك؟ والو والو والو. راه ما كنكذبش الحاجة، راه خصك تصيفط لنا شي هليكوبتر ولا شي حاجة، ولا راه خصنا ندفنو هنا، راه وحلنا. انت غتعيطي لي في العشية؟ الو الو، يلا راه داك ال portable اخر هذا ما كيشدش ال réseau مزيان. لا صافي عدي هذاك هو اللي باقي فيه شوية ديال la charge، وراه كنتسنى في واحد المكالمة مهمة عندك تنشفي ليا. وين الحاجة؟ انا نعيط لك مع 5 ونعت ليه صافي. الو الو. الو.